الوقت اللي نكونوا مزروبين ما كنحتاجوا شويه لا فرا لا حتى شي حاجه. غنحتاجوا فيها فقط باكيه ديال لي بسكوي، وغنحتاجوا فيها واحد الكريمه اللي غادي نصوبها بالكريم شونتيي والكريمه الحامض. هاد الكريمه ديال الحامض غنحتاج فيها البيض وعصير الحامض والسكر والزبده، هادشي اللي غنحتاج في الكريمه. وبطبيعه الحال الكريم شونتيي اللي غادي نخلطها مع اول حاجه. خديت 4 البيضات ديالي مع 150 غرام ديال السكر سنيده، وغادي نضيف لهم واحد 7 غرام ديال سكر الفاني، وغادي نطرب هاد المكونات ديال البيض مع السكر مع الفاني. في نفس الوقت انا كنطرب، وغادي ندير واحد الكاس ديال الحامض. انا هنا عندي لي كلاصون ديال الحامض، لانني كنت عصر الحامض وجمدته للاستعمال من بعد. هنا غادي نضيف له لي زيست ديال الحامض، وغادي نديرهم في واحد الكاسرونه وغنخليهم يدفاو شي شويه. باش علاش كيدفاو باش كنقوي النكهه ديال الحامض بدوك لي زيست. انا من بعد دوك لي زيست غادي نزولهم مني غنكمل يعني التحضير ديال الكريمه ديالي. غادي نصفيها كيف غتشوفوني غندير لها، يعني دوك لي زيست غيزولوا في الشبكه ديال التصفيه. اولا كنطرب البيض مزيان مع ديك السكر سنيده مع سكر فاني، وغادي نخلطو مع داك العصير الحامض ولا زيت اللي دفيتهم، وغادي نديرهم فوق عافيه مهيله. وغنبقى مع التحريك المستمر. العافيه تكون عندي مهيله بطبيعه الحال حتى يعقد لي واحد شويه. انا ما محتاجش هنا كريم تكون قاصحه بزاف، لانني انا ما غاديش نفزك هاد لي بسكوي. غنكتفي بديك الكريمه تكون شي شويه خفيفه، وهي غادي تفزق ليا داك لي بسكوي. واحد الليله كتبات ولا واحد 4 ساعات ولا 3 ساعات راها كافيها باش انها كتشرب ديك لا كريم كترطب. هنا نتوما كتشوفوني الحامض اللي دفيت مع لي زيست ديالو مع القشره ديالو. انا غادي نضيفو البيض مع التحريك باش ما يطيبليش البيض دغيا، لان سخن لي الحامض. غنبقى بشويه بشويه مع التحريك بطبيعه الحال، وغنرجعوه عاوتاني للعافيه باش يكمل العقيد ديالو. هذه الكريمه د الحامض، وغادي نزيدو نخلطوها مع الكريم شونتيي اللي غادي نطربو تا هو بالدور ديالو. وغادي تعطيني الكريمه اللي غادي نفرق بها هاد لي بسكوي ديالي باش نوجد هاد التحليه. ما محتاجاش الفران، فقط يعني البوطه العافيه اللي شي شويه كنصوبوا بهاد الكريم وصافي. هانتوما كتشوفوا لا كريم ديالي فوق العافيه، كنبقى كنحركها حتى تتعقد. وكيف شفتوا راني ضفت الزبده 2 معالق ديال الزبده اللي ضفت، وغادي نصفيها بصفايه باش نزول لازاز ديال الحامض او اي حاجه يعني ممكن تجي حرشه في لاكريم. بغينا لاكريم تكون ملسه. ومن بعد هاد المرحله هادي غادي نغطي هاد لاكريمه وغنخليها تبرد في انتظار انني نطرب الكريم شونتيي القشده الطريه. هاد القشده الطريه انا عندي فيها عندي ما فيهاش السكر، ضفت لها واحد 2 معالق سكر كلاصي، سكر ثقيل. وغادي نطربها حتى تشد راسها. ملي كنطربها مزيان كتكون بردات لي الكريمه ديال الحامض، وكنخلطها مع لا كريم شونتيي. هذه هي الكريمه اللي غادي ندير اللي غنفرق بها التحليه ديالي. انا كنقترح عليكم واحد المقترح اللي سهل وكيجي زوين، يعني كيعجب الدراري بزاف. في الحقيقه ماشي غير الدراري، كيعجب كاع يعني كتجي في الحقيقه زوينه، خصوصا الا كان شي نوعيه ديال لي بسكويت تكون ماركه مزيانه، يعني كتضيف لها واحد المذاق. والكريمه د الحامض كريمه مميزه. كيمكن نديروا الكريمه ديال البرتقال، الكريمه بالحليب، الكريمه الشكلاط. يعني هاد الكريمات يعني كاين مختلف الكريمات اللي يمكننا نستعملوا في هاد التحليه، النوع ديال التحليات هادو. كتبقى يعني كل واحد كيضيف شي حاجه اللي كيبغيها.
المهم انا المقترح اليوم هو هذا، يعني حاولت نصاوب معكم كريمه ديال الحامض. من بعد غادي نبقى نزيد بشويه بشويه ديك لا كريم ديال الحامض مع لا كريم شونتي حتى نخلط، تنسجم لي يعني المكونات ديال هاد الكريم مع هاد الكريم وصافي، وهي الكريمه غتولي واجده معايا. وغادي ندوز للمرحله ديال المونتاج. شي حاجه بسيطه، ويمكن تشاركوا معاكم الاطفال ديالكم في هذه العمليه، لان ما فيها حتى شي ريسك، ما فيها حتى شي حاجه، بالعكس كيستمتعوا بهذه العمليه هذه. كناخذ واحد المول، المهم كل واحد اللي عنده شي مول كاريه يعني عندها الحاشيه ديالها ما يحتاجش هذا الكادر هذا، واللي ما عندوش كياخذ الكادر وكيستف واحد الطبقه ديال، كنستفوا واحد الطبقه ديال البسكوي، ومن بعد غادي نديروا طبقه ديال هاد الكريمه. يعني عمليه سهله وبسيطه وممتعه. انا اختاريت انني غادي ندير واحد الفواكه الجافه بحال الزبيب، بحال المشماش يابس، قطعتهم طريفات. الزبيب خلاص خليته صحيح، غادي نفرقها الطبقه بالمشماش مقطع، وعاود ندير طبقه ديال البسكوي، وندير طبقه ديال لا كريم، عاوتاني درت الزبيب، عاوتاني درت طبقه ديال البسكوي، طبقه ديال طبقه ديال لا كريم، وطبقه شويه د الكركاع. هادشي كيبقى اختياري، يعني بامكانكم ديروا اي حاجه كتبغيوها. ونبقاو بهذا الشكل هذا حتى تنكملوا لي بسكوي ديالنا والكريمه ديالنا. من بعد غادي ندخلها للثلاجه واحد المده لا باس بها، يعني تبرد وتفزك وكل شيء. غادي نوجدوا عاوتاني ندوزو نوجدوا واحد الكلاصاج، هذا اقتراح، يعني ممكن اي واحد اي حاجه تغطي بها هاد التحليه هذه. انا اختاريت نشارك معكم واحد الكلاصاج ديال الشكلاط.
بالنسبه لهذا الكلاصاج هذا احتاجيت واحد الكاس ديال كاس ديال الحليب، تقريبا واحد 120 مليلتر ديال الحليب، واحد نص كاس ديال السكر تا هو شي 50 غرام، معلقه ديال لا جيلاتين، نسخنهم فوق العافيه حتى تيسخنوا. كنضيف الشوكولات، تقريبا عندي هنايا واحد ربعة الشوكولات. هي كندوب الشوكولات في الاخر، يعني ما كنحتاج لا نطيبها ولا تعقد ولا حتى شي حاجه. هذه غير كنسخن، كيدوب لي لا جيلاتين مع السكر مع داك الحليب، وكنضيف الشوكولات وصافي، وكنغطي به الحلوه ديالي. هاد التحليه هذه اللي تنشارك معاكم، و هانتوما كيف تشوفوا من بعد ما بردات في الثلاجه، غادي نكب عليها داك الكلاصاج. بشكل عادي كيبقى، يعني هاد المساله يعني كتخصكم كل واحد كيفاش كيبغي يزين. انا عندي واحد الغرانولا، يعني الشوفان مع لي فخوي ساك، زوقت به هاد الشكلاط من الفوق ودرت منه كويورات ديال الشكلاط، هما باش زينت هاد التحليه ديالي. نتمنى ان هذا المقترح اليوم يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وتجربوه اكيد غادي يعجبكم، بالتاكيد غادي يعجبكم. وتحليه زعما كتحمر الوجه، هانتوما كي تشوفوا كي جات. هاد الكويورات كيف قلت لكم بلي غرانولا، يعني الشوفان مع لي فخوي ساك، وخلطتهم مع الشكلاط. وشكرا، شكرا لكم.